عسلامة البنات، شحوالكم؟ اليوم باش نعملو مع بعضنا حليب مكثف محلى. هذوما les ingrédients، تعمل لكم حكاية 300 ملي أكثر شوية. باهي، أول حاجة باش نبدا بها باش نحط الحليب على الغاز هو والسكر، ونقعد نخلط بالقدا بالقدا حتى لين يذوب السكر، ونزيد معاهم رشة ملح. نحطهم على نار هادية كيما تراو، ومن بعد نزيد شوية نعلي في النار، ما لازمش النار تفوت المتوسط. نقعد نخلط فيهم حتى لين يذوب السكر، ومن بعد نخليهم على نار هادية المتوسطة حكاية ساعة غير ربع، هكاكا ساعة. وكل الجلدة كي تطلع لي من فوق il vaut mieux نحيوها خير. الحليب باش يبدا يتبخر بشوية بشوية ويولي عاقد وخاثر كيما تراو هذيك في الفيديو. 377 مليلتر عملي. توا نزيد ال vanille، وتشوفوا فيه توا جاري، اما راهو كل ما يزيد يقعد كل ما يزيد يعقد اكثر. نحط ال vanille في الاخر باش ال goût نتاعها en fait ما يتنحاش. ونخليها في الصحفة هكاكا حتى لين يبرد. كل ما يزيد يبرد كل ما يزيد يعقد. نجم تستعملوها في les recettes اللي يستحقوا الحليب مكثف محلى الكل. ترى فيه توا بدا يعقد، كل ما تزيدو تخليوه اكثر كل ما يزيد يعقد اكثر. ان شاء الله تجربوها، ان شاء الله تعجبكم. سلامة.